انا دابا نجيب لك راقي، كاين راقي ما واحد. عنديش مشكل، ما كرهتش شي راقي يكون كاين، يكون لا يداوي. ولكن انا ما نقدرش نكون معاك، انا ما نقدرش نكون معاك. عادي. حيت انا غنخاف غنخليك منك ليه. علاش ما كرهتش؟ علاش تخاف؟ ما طليت التليفون حيدو من ال charge اقسم بالله تنعيط لك على لا ما تخافش، لا ما تخاف. راه حدانا هنا، اقسم بالله تا عدد. علاش قلت لك ما تخلعش؟ علاش قلت لك ما تخلعش؟ حيت هادشي راه حالات. انا راه راقي صاحبي كيسمع جن معايا، ماشي كنضحكوا. راقي راقي راقي، الجن ديال امو يدوز منا ويدوز منا الجن. زق هذاك الراقي. وهذاك وعصام الراقي، بحال عصام الراقي في milieu مع الجنون، الجن صبو يدوز من هنا، الجن نقول لك كيمشي من لهي وداير يدو وجيبو، خايف من هذا الراقي اللي غيجي اليوم. لا. رانا نعيط ليه. لا اله الا الله. لا والله الا ما شربش لك شوية الطاقة. هذاك كنت على السقف. اقسم بالله تا غادي نجيب لك راقي من هنا لربع ساعة. ان شاء الله. باش ما ننصحكش انا ما غنكونش انا، حيت انا خايف راسي نطيح ولا شي حاجة، غيجي غير هو. ماشي مشكل، ماشي مشكل. اتصلنا من الناس، اتصلنا. الو السلام عليكم. سي عبد اللطيف، هذا راه مشيت الصباح عندك للدار وقالت لي البنت راك في اكادير، مشيتي تما خدمتي شي خدمة شي مرا، يا ربي السلامة، مرا كانت في الفراش ناضت. يلا شوف الميمه العار كتشوف البت، يلا حيد جي عندي دابا ربع ساعة جي عندي. تفضل من عند الله عز وجل. والله يا خويا تا غتمشي ناض. تفضل من عند الله عز وجل. نجيب شي بانيو. بارك يجي أخويا. دابا الراقي.